الأمم بأن بعث فيهم سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام الأتمان والأكملان على سيد الإنس والجان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صاحب القرآن الذي أعطي جوامع ماهر الحكم التي لا توازيها قيم ولا أسمان، وأعلى به كلمته ونصر دينه خير الأديان. جاء بالحق الصريح الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وجعله نورا لأهل الإيمان وحجة على من كفر وتغى كائنا من كان في كل مكان وزمان. حديثه صحيح وقوله حسن وخلقه عظيم كما وصفه خالق الأكوان. من اقتدى به اهتدى ونال الدرجات العلى، ومن لم يؤمن به فقد حرم الخير كله وضل وغوى وهلك في دار الهوان وهوى. وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه في عسرته وهاجروا نصرته ونصروه في هجرته من في كل حين وان، ما دامت تسير في كبد السماء النيران وأفصحت البلابل بالثناء على خالقها على أوراق الأشجار والأغصان. يقول جميع الطلاب للصف النهائي بالجامعة الإسلامية دار العلوم وقف دوبند: حدثنا وأجازنا المحدث العبقري والمحقق الألمعي الشيخ الجليل والعالم النحرير مقتدى العالمين وزبدة المحدثين صاحب النسبة والعلم مدير الجامعة بدار العلوم وقف دوبند، بقية السلف وحجة الخلف العارف بالله تعالى شيخنا ومولانا فضيلة الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله تعالى ورعاه، أدام فضله وبارك في علمه ونفع به الأمة وجعل أسره مستمرا في صدور العالمين والمتعلمين. قال الشيخ: حدثني وأجازني والدي زبدة المحدثين خطيب الإسلام الشيخ محمد سالم القاسمي